انا شاعر بالرجة، وهي ضوء المحرك تشيك انجن ضاوي. الان انا راح افوت من خلال جكة الاو بي دي على الجهاز واشوف شو المشكلة اللي موجودة عندي. اصبح الكود ب 0302 عم بعطيني السلندر الثاني فيه ماس فاير. من صوت المحرك مبين عندي انه واقف عندي اسطواني، وما زال ضوء المحرك شغال وما زال عم بيعطيني العطل، ورغم اني قمت بمسح العطل انا على الجهاز ورجع العطل. فمعناته المشكلة عندي ما هي سوفت وير، المشكلة عندي هاردوير، اي يعني عندي قطعة عاطلة وفيها مشكلة. انا هلا بتطلع الموتور ما عم بدور بشكل متزن وفي رجع، اذا كانت واضحة عندكم تماما. اول شغله انا بشيك على الاسلاك. طبعا انا عندي اسطواني، معناته في عندي انا بوبينات عماله تشتغل ثلاثه. هذا المحرك اوبل 4 سلندر. اذا انا فكيت الغطاء تبعه بالشكل هذا، هي مسطره البوبينات الاربعه. هذا البوبين الاول، بوبين ثاني، بوبين ثالث، بوبين رابع. هذا للاسطوانه الاولى، هذا للاسطوانه الثانيه، الثالثه، الرابعه. انا اللي واقف عندي هذا البوبين. هو ممكن يكون من البوبين، ممكن يكون من داخل الاسطوانه، ممكن يكون من الانجكتور، من البخاخ. عندي احتمالات كثيره انا راح اتحدث عنها لما بفحص انا هذا الشيء وبشوف كيف فيني انا احدد العطل او المشكله اللي موجوده هون. اول شيء انا راح اقوم بفك المسطره تاع البوبينات. بفك الجكه من هون. طبعا بطفي المحرك. مفروض انه نفحص احنا الملفات الابتدائية والملفات الثانوية على البوبينات، او بكون عندنا مشكلة بالبخاخ. هذا التفكير الاول المبدئي اللي احنا لازم نتخذ الخطوات فيه. في حال البواجي ما فيهم مشكلة، اما بكون عندنا هذا البوبين فيه مشكلة مضروب ملفه، او بكون عندنا البخاخ او اللي بيسموه النوزل الانجكتور. الان راح افك الجكة، بضغط عليها من هون مكان الضغط، او نكشة صغيرة من الخلف من تحت من هون هيك. برفع الضفر، انا عم بشتغل بايد، وبحاول اني اسحب الجكة شوي، تنسحب معي بسهولة. هاي الجكة تاع البوبينات. طبعا انا بده يكون عندي مخطط بقدر اخذه من برنامج اوتو داتا او اول داتا، وبقدر اعرف شو الاشارة اللي جاي او اللي راجعة، السيجنال اللي جاي على هاي الجكة، واقوم بعمليات فحصها وقياساتها بالافو واحدد العطل. الان راح افك انا المسطرة تاع البوبينات. هذا البرغي مشرشر، تمام. وبفك الثاني، وبفك البرغي الثاني. بعد ما فكيت البراغي انا فيني ارفع المسطرة، شايفين؟ طبعا نكشة صغيرة بتطلع مع المسطرة او كتلة البوبينات. اذا لاحظنا عندي انا هون بوبين اول 2 3 4. انا هاي اول خطوة قمت فيها. اذا عندي مخطط قياس الملفات اللي موجودة للملفات الابتدائية والملفات الثانوية، اللي هو الملف اللي بنقوله احنا برايمري كول، او للسكندري الكويل، فأنا بقدر أقوم بعمليات الفحص والقياس من خلال الجكة هي بواسطة الآفو، وبقدر أحدد إذا كان في عندي عطل. مثل ما حكينا بقدر أنا أقوم بعمليات القياس على الملفات الابتدائية والملفات الثانوية. طبعا نهاية الملف الثانوي راح تكون هون داخل البوبين اللي هي بتعطي راس البوجية أو السبارك بلاج. الخطوة الثانية اللي راح أقوم فيها أنا راح أفك البواجي الأربعة. أنا تفحصت البواجي، تفرجت عليهن وشفت العازل تبعهن، شايفين؟ هلا ركبنا البواجي مكانهن على مسطرة البوبينات. الخطوة الأولى إني أنا وصلت جسم البواجي، أعطيت جسم البواجي من سلك سالب، شايفين؟ تابعنا، أعطيتهم من سالب البطارية. هاي طريقة سريعة ممكن أنا أكشف العطل
وأشوف الشرارة بتقفز على كل البواجي ولا ما بتقفز. طبعا هذا الفحص الأول، إني أنا بدي أفحص شو البوبينات، بتأكد إنه البواجي نازلين مزبوط في أماكنهن، وبركب الجكة في مكانها. هذا طبعا فحص أولي أنا عم بفحص من خلاله البواجي وبفحص من خلاله البوبينات، إنه في شرارة عم تقفز على البواجي. فأعطيت جسم، شايفين جسم كل بوجية أعطيتهم من سلك كليات واحد. يفضل هذا الشيء، ما بفضل إنك تحط والله بوجي واحد على جسم السيارة وتفحص بس بوجي بوجي. يفضل إنك تفحصهم كلهم مع سوا وتعطيهم سالب من البطارية أو من جسم المحرك. هذا فحص للبوبينات مثل ما قلنا وللبواجي. في عندي فحص ثاني للإنجكتورات، لأنه أنا ممكن ما يكون عندي بس اللي واقف هو بوبين أو بوجية، ممكن يكون واقف عندي انجكتور، يعني بخاخ، يعني بخاخ ما عم بيعمل، واقف ما عم بيحقن، ملفه مضروب مقطوع، جكته فاصلة، مسكر المكان الحقن، الإبرة ما عم تتقلص، ما عم تفتح. مشاكل البخاخ إلى درس لحاله. الآن أنا ركبت الجكة، شايفين، ووصلت، وراح أجرب إني أدق مارش وأشوف أراقب الشرارة على البوبينات. إحنا هلأ راح نجرب الشرارة على البواجي. إحنا هلأ بدنا نفحص، شغل، بدنا نفحص الشرارة على البواجي الأربعة، إنه عم تطلع شغالين البوبينات. دق مارش، بنشوف هذا عم بتنط عليه شرارة، هذا ما عم بتنط عليه الثاني، هذا عم بتنط عليه شرارة، وهذا عم بتنط عليه شرارة. إذا عندنا في البوبين الثاني ما عم بتنط عليه شرارة، البوبين عطلان. بس راح نقول لأبو حميد بالسيارة يدق لنا مارش. دق أبو حميد مارش. اها تمام، اصبح الشرارة عم تطلع على 3 ووحدة واقفة. بهاي الحالة احنا اكتشفنا انه عندنا مشكلة بالبوبين الثاني. السيارة انكشف عندنا العطل والمشكلة من البوبين، صار احنا لازم نبدل المسطرة كلها تاع البوبينات، لانه ما بتبدل البوبين لحاله، وهي عملية تسويق. اصبح بدنا نشتري وحدة مستعملة او جديدة. في حال كانوا البوبينات عم بيشتغلوا والشرارة عم تقفز على ال4 بواجي، صار في عندي احتمالات لأعطال تانية، أعطال متعددة، راح أذكر البعض منها. أول شغلة ممكن يكون عندي مشكلة بالبخاخ أو الحاقن مثل ما بنسميه الإنجكتور. مشاكل الإنجكتور معروفة، بالملف، بالإبرة مسكر، أو ما وصله إشارة فولتية ما عم بفتح إلى آخره، أو حتى مسكر مخرج البخ أو نفث الوقود. هاي مشاكل البخاخ وطالع من محله إلى آخره. المشكلة الثانية، إذا في حال كان البخاخ شغال والأسلاك هو موصولة والملفات تاع البوبينات صحيحة وعم تطلع شرارة، والإشارة اللي عم تيجي على الجكة هون إشارة صحيحة من الكمبيوتر، فحصناها وقسناها وفحصنا البوبينات، صار عندي احتمالات تانية. هي عمليا لازم أنا أفحص شو ضغط هاي الاسطوانة اللي هي طلعت عندي، اللي عاملة ماس فيار بالسلندر الثاني. بجيب ساعة ضغط بركبها مكان البوجي وبقيس قديش ضغط هاي الاسطوانة. لازم يكون أنا في عندي قيم قديش بيطلع البرشر أو الضغط اللي موجود داخل الاسطوانة. بركب ساعة الضغط محل البوجي وبدق مارش وبشوف قديش الضغط، ببين معي من خلاله إذا هذا الضغط فيه تنفيس من الصمام السحب أو التصريف، أو بكون في عندي من السجمانات. هاي الخطوة الثانية. في أمور ثانية ممكن تكون حالات، هاي بتكون مشاكل بالمحرك، من جبان الكلاس، من آخره، بتم التنفيس. هاي بتصير المشكلة صارت أكبر من إنه تتعالج، بصير بدها تبديل محرك، فرط محرك، ونعمل له إحنا صيانة كاملة. رحمن مخلدة لو محمد، هاي تاريخية. يلا طفي الكونتاك، والله طفي الكونتاك. هلا نرجع نشد البوبين لنجيب البوبينات، مسطرة البوبينات، لنجيب مسطرة ثانية غير هاي ونبدلها، والأمور تمام، لأنه مكشوف عندنا العطل. الآن راح نجرب، احنا عالجنا المشكلة واستبدلنا البوبينات، لأنه هاي المسطرة بتنشر كلياتها كاملة، ونشوف بتشتغل معنا ولا لا. تمام، طفى المحرك. أنا عندي صوت طالع من الرشمان لأنه الرشمان مكسور، فمشان هيك صوت السيارة انتو سامعينه ضايج. طفى ضوء المحرك.